بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اتعلمنا في المحاضرات اللي فاتت ان احنا علشان نحل مسائل النورمال ديستريبيوشن بنحتاج نستخدم الستاندرد نورمال ديستريبيوشن تيبل اللي هو اللي قدامنا ده. طبعا الجدول اللي قدامنا ده بيحسب لي الاريا اللي هي اصغر من او يساوي الزد. النهارده ان شاء الله هنتعلم ازاي نستخدم بدل الجداول الآلة الحاسبة. فعنوان محاضرتنا اليوم هو How to calculate probability using calculator instead of tables. طيب ايه هي المميزات اللي هنحصل عليها لما نستخدم الكالكوليتور بدل الجداول؟ في اكتر من ميزة. اول ميزة طبعا هي الافيلابيليتي او الاتاحة، ان معظم البيوت فيها كالكوليتورز بس مش معظم البيوت فيها جداول النورمال ديستريبيوشن، فبالتالي لما تستخدم الكالكوليتور ممكن تقدر تحل المسائل وانت في اي مكان، مش محتاج يكون معاك الجداول. تاني حاجة هي سهولة الاستخدام أو الإذنس. زي ما هنشوف كده مثلا في الجداول إن الجدول بيبقى فيه مجموعة من القيم كتيرة كده مكتوبة جنب بعض وفوق بعض، فممكن تيجي تكتب الرقم ده تلاقي نفسك تغلط وتكتب الرقم اللي فوق أو الرقم اللي تحت. إنما في استخدام الكالكوليتور بيبقى عندك رقم واحد بس هو ده اللي بتستخدمه، فبالتالي الكالكوليتور بيكون أسهل في الاستخدام. الميزة الثالثة هي الأكيورسي، ان طبعا لما بنيجي نستخدم تيبل بنبقى مقيدين بمكان معين بنكتب فيه قيمة البروبابيليتي، فممكن تلاقي مثلا في تقريب لأقرب مثلا 4 أرقام أو لأقرب 5 أرقام عشرية، غير الكالكوليتور اللي هو ممكن نقرب ل 9 أرقام عشرية. يبقى بالتالي الكالكوليتور بيكون الرقم اللي انت بتحصل عليه منه أدق من الرقم اللي موجود في الجداول. الميزة رابعة اللي هي الشمولية أو inclusivity، اللي هي الكالكوليتور ممكن تدخل اي قيمه للزد. يعني ممكن اقول له مثلا انا عايز البروبابيلتي ان زد تكون اقل من او يساوي مثلا 1.345، انما احنا عارفين ان الجداول بيقبل بس الزد لغايه رقمين عشريين بس، فبالتالي لو انت عندك قيمة الزد اكتر من رقمين عشريين بتكون القيمة اللي في الجداول غير دقيقة، انما لو استخدمت الكالكوليتور هيجيب لك قيمة ادق، لانه ممكن تعوض باي قيمة للزد، مش شرط انها يكون مقربة لرقمين عشريين. طيب هنبدأ دلوقتي نشوف بعض المسائل هنحلها باستخدام الجداول ونحلها باستخدام الكالكوليتور ونشوف الفرق بينهم. طبعا الجداول زي ما احنا شايفين كده ان القيم قريبه من بعض، يعني الرقم ده قريب جدا من الرقم ده، فممكن اجي اكتب الرقم ده اغلط واخد الرقم اللي تحت او الرقم اللي فوق. وبعدين قلنا الشموليه، ان هنا لو تلاحظوا ان قيمه الزد ب5. طيب مثلا انا لو عايز قيمه الزد ب 4.5 مثلا، فهتلاقي هنا بعد الفور مفيش الا ال5 على طول، انما في الاله الحاسبه اي قيمه هتدخلها للزد هتلاقي قيمه البروبابيليتي تطلع لك على طول. فلو فرضنا مثلا ان انا عندي قيمه الزد وليكن هنا كانت 2.3 مثلا 7، لو انا عايز احسب قيمه البروبابيلتي دي من الجداول هضطر ان انا اعمل ايه؟ اروح على الجدول اللي فيه القيمه اللي انا عايزها، طبعا دي قيم نيجاتيف، فانا هنزل لغايه ما الاقي القيم البوزيتيف، وبعدين هنا 2.3 فهروح على 2.3، وبعدين اروح على 0.7، طبعا شايفين فيه صعوبه اهو، ادي على 0.7 وبعدين انزل، فهنا الارقام قريبه من بعض ممكن اغلط، بس طبعا انا هركز اهو وهطلع الرقم اللي هو ده 0.9911. يبقى كده باستخدام التيبلز انا طلعت ان البروبابيلتي ان الزد تكون اصغر من 2.37 على حسب الجدول، هتطلع القيمة دي بتساوي 0.9911. طيب تعالوا نحل نفس المسألة دي باستخدام الكالكوليتور. الخطوات بتاعتنا بقى كالتالي: لازم اختار الاستاتستكس مود، يبقى هنروح هنا على مود، عندي هنا اكتر من مود، الاستاتستيك اللي هو رقم 3، فهضغط هنا على رقم 3 وبعدين AC، هتلاقي هنا اتكتب لك في الشاشة انها دي ستات اللي هي الاستاتستيك. طيب الخطوة اللي بعدها ان انا هختار ديستريبيوشن، فهضغط هنا شيفت وبعدين هضغط على رقم 1 المكتوب فوق ستات سلاش ديستريبيوشن، فهتضغط هنا على 1، هيتفتح لك المجموعة دي، هتختار رقم 5 اللي هو ديستريبيوشن، فهتضغط على رقم 5 وبعدين تضغط على رقم 1 اللي هو بيجيب لك البي، وهنشرح بعد كده ايه هي الكيو وايه هي الار، بس انا دلوقتي محتاج البي عندها رقم 1، فهضغط هنا على رقم 1 وبعدين هدخل قيمة الزد ايا كانت، هنا مثلا 2.3
7. طبعا ممكن تقفل القوس او لا، المهم في الاخر تضغط equal. هتطلع قيمة البروبابيليتي ان الزد اصغر من 2.37 زي ما احنا شايفين كده من الشاشة 0.99111. فطبعا واضح هنا ان الدقة اعلى لان ده جاب لي 5 ارقام عشرية، انما الجداول جابت لي 4 ارقام عشرية. فواضح من هنا طبعا ان استخدام التيبلز هو ادق من استخدام الجداول. يبقى احنا كده عرفنا ان الفانكشن اللي اسمها p دي بتجيب لي البروبابيليتي ان الزد تكون اصغر من او يساوي قيمة معينة. طيب في بقى عندي تو فانكشنز تانيين اللي هم موجودين هنا، shift 1 distribution 5. في عندي هنا p وq وr. طيب ايه الفرق بقى بين ال p والq والr؟ الفرق اللي بينهم ممكن نشوفه في الرسمة دي. طيب الرسم ده بيقول ايه؟ ان ال p بتحسب لي البروبابيليتي اللي اصغر من الزد، انما ال q بتحسب لي البروبابيليتي من 0 الى z على حسب الرسمة كده. انما لو استخدمت ال r فدي هتجيب لك البروبابيليتي of z اكبر من قيمة محددة. طيب ناخد مجموعة مسائل كده نطبق بيها على الثري فانكشنز دول. لو انا مثلا قلت لك احسب لي البروبابيليتي ان الزد تكون اكبر من 2.345. طبعا بما انها 3 ارقام عشريه يبقى التيبلز ما تقدرش تحلها، وبالتالي هتضطر ان انت ايه تعمل عمليه تقريب. طيب بما اننا هنستخدم الكالكوليتور فممكن نحل المساله دي بسرعه كده. ازاي؟ لو انا عايز ان البروبابيليتي تكون اكبر من قيمه معينه، اكبر من يبقى ممكن اروح استخدم الار مباشره. طيب فلما نيجي نحل المساله دي هنيجي هنا نختار الار اللي هي ايه عند رقم 3. فهضغط هنا 3 هيقول لي ار اوف كام، فهدخل طبعا قيمه الزد اللي هي 2.345 ونقفل القوس ونقول له يساوي. فقيمه البروبابيليتي دي على طول هتطلع بيه الرقم ده اللي هو يساوي 9.5135 مضروب في 10 أس ناقص 3. يعني لو حبينا نكتبه بالطريقة العادية هيطلع 0.0095135. يعني لو نلاحظ فيه كام رقم عشري، 1 2 3 4 5 6 7 8. طبعا الدقة بتاعته ما شاء الله عالية جدا. طبعا لو انا هحل نفس المسألة دي باستخدام الجداول، شوفوا بقى المجهود اللي احنا هنبذله. ان طبعا الجدول اللي عندي ده بيجيب لي قيمة الزد اقل من او يساوي. فلو حبيت احل نفس المسألة باستخدام الجداول هروح هنا عند الجداول عند زد بيساوي 2.34. يبقى مبدئيا كده ده اول مصدر للايرور، ان انا مش هكتب الزد زي ما هي، هضطر ان انا اعمل فيها عملية تقريب. يبقى 2.3 وبعدين لازم طبعا اشوف هنا، اروح هنا عند 4 فهنزل هنا هلاقي 2.34 هو الرقم ده. يبقى هنكتب الرقم ده. يبقى البروبابيليتي ان الزد تكون اكبر من 2.345 انا هقربها ل 3.4 بس، فبالتالي هتطلع بتساوي 1 ناقص الرقم اللي في الجدول. الرقم اللي في الجدول زي ما احنا شايفين 0.9904. فلو حبينا نحسب الرقم ده هيطلع بيساوي، نحسبها كده بسرعة من الآلة الحاسبة، 1 minus 0.9904 هيطلع بيساوي 9.6 في 10 أس ناقص 3، اللي هي لو جينا نكتبها هتطلع 0.0096. فطبعا لو نعمل مقارنة سريعة كده بين الرقمين اللي طلعوا دول، ادي ده الرقم اللي طلع من التيبلز وده الرقم اللي طلع من الكالكوليتور، فطبعا واضح جدا ان الرقم ده ادق بكتير من الرقم ده. وطبعا هنا حليت المسألة في خطوة واحدة، انما هنا اضطريت ان انا ادخل اجيب قيمة من الجداول وبعدين اطرح القيمة دي من الواحد. فيبقى كده عرفنا ان استخدام الكالكوليتور ممكن لو انت عايز تجيب المساحة اللي اصغر من الزد على طول تستخدم البي، لو عايز تجيب المساحة اللي اكبر من الزد تستخدم الار، لو انت عايز تحسب المساحة اللي بين الزيرو وبين الزد هتستخدم الفانكشن اللي اسمها كيو. فهناخد هنا مثال تاني كده نتعلم منه ازاي نستخدم الكيو.
يعني ممكن مثلا اجي في مسألة واقول لك احسب لي البروبابيليتي ان الزد تكون اكبر من الصفر واصغر من وليكن مثلا 2.4. يبقى علشان نحل المسألة دي باستخدام الجداول، طبعا عارفين الموضوع هيبقى متعب ازاي، ان انا لازم احسب البروبابيليتي ان الزد اصغر من 2.4، وكمان البروبابيليتي ان الزد تكون اكبر من الزيرو اللي احنا طبعا عارفين انها 0.5. فبالتالي الرقم اللي احنا هنجيبه من الجداول هنطرح منه 0.5 علشان نطلع الحل بتاع المسألة دي. فلو هنحل المسألة دي بالجداول هنروح الاول على الزد ب 2.4، فهننزل هنا 2.4 وناخد الرقم ده اللي هو 0.9918، يبقى تطلع 0.9918، وبعدين هنطرح منها 0.5 فهيطلع الحل 0.4918. يبقى ده كده حلتها باستخدام التيبلز. طيب لو عايز احل نفس المسألة دي باستخدام الكالكوليتور، هقول ببساطة ان انا عايز المساحة المحصورة بين الزيرو والزد، فهستخدم الفانكشن اللي هي اسمها كيو. فبالتالي هيبقى انا عايز كيو اوف زد بيساوي 2.4. فهنروح للكالكوليتور اهو، وبعدين هنختار شيفت 1، وبعدين نختار ديستريبيوشن اللي هي 5، وبعدين هنستخدم الكيو اللي هي هنا رقمها 2، فهنضغط على 2، وبعدين بمنتهى البساطة هنكتب قيمة الزد اللي هي 2.4. هنا حتى ممكن مش هنقفل القوس ونكتب يساوي، طلعت نفس القيمة اللي احنا طلعناها اللي هي 0.4918. يبقى دي حلناها بخطوة واحدة، ما اضطرناش ان احنا نعمل اكتر من عملية حسابية، طبعا ممكن نغلط فيها. طيب هناخد دلوقتي مسألة تانية تكون اصعب شوية، ونتعلم على طول ازاي نحلها باستخدام الكالكوليتر. فهفترض ان انا مثلا عندي النورمال ديستريبيوشن ده، وانا عايز احسب المساحة المحصورة بين القيمتين دول، وليكن طبعا ده عندي هنا الزيرو، القيمة الاولى اللي على الشمال دي وليكن مثلا نيجاتيف 2، والقيمة اللي على اليمين ولتكن بوزيتيف 1.5. فانا عايز احسب المساحة دي. فطبعا دي ممكن نحسبها باكتر من طريقة. ممكن اقول ان هي عبارة عن المساحة الاصغر من 1.5 ناقص المساحة اللي اصغر من نيجاتيف 2، فبالتالي هستخدم الفانكشن اللي هي اسمها p. وممكن احلها بطريقة تانية، ان انا اقول هي عبارة عن المساحة اللي اكبر من نيجاتيف 2 ناقص المساحة اللي اكبر من 1.5، فبالتالي هيجيب لي نفس الحل. يبقى كمان ممكن استخدم الاكبر من اللي هي اسمها الار. يبقى المسألة دي ممكن نحلها بثلاث طرق. لو انا مثلا نحلها بالفانكشن اللي هي اسمها p اللي هي بتجيب لي المساحة اللي اصغر من، فاقول يبقى هي البي 1.5 ناقص p نيجاتيف 2، فدي كده هيجيب لي قيمة البروبابيليتي. وممكن لو انا عايز احلها باستخدام الكيو، فالكيو اللي بتجيب لي المساحة من الزيرو لغاية الزد، فهحسب المساحة اللي على اليمين عن طريق ان انا احسب الكيو اوف 1.5، وبعدين هجمعها على المساحة اللي على اليسار اللي هي برضو الكيو عند نيجاتيف 2. ممكن الطريقة الثالثة احسبها باستخدام الار اللي هي بتجيب لي المساحة اللي على اليمين، يبقى الار اوف نيجاتيف 2 لان هي طبعا هتبقى المساحة الاكبر ناقص الار اوف 1.5. يبقى ممكن المسألة دي نحلها بأي فانكشن من الثلاثة. تعالوا كده نبدأ نحلها باستخدام البي. فهنيجي هنا نقول له شيفت 1 5 واختار البي اللي هي رقم 1، وبعدين هدخله 1.5 وبعدين نقفل القوس. ممكن في نفس السطر اروح كاتب له كمان ناقص واختار البي تاني اللي هي شيفت ستات 5 1، كده اخترت البي، يبقى عمل لي في نفس السطر العمليتين. واكتب هنا نيجاتيف 2 اللي هي نيجاتيف 2 واقفل القوس اقول له يساوي، طلعت 0.91044. طيب نحل نفس المسألة تاني باستخدام الكيو. فهاجي هنا اقول له شيفت ستات اللي هي 1 5 distribution،
واروح للكيو اللي هي 2 اهي، على حسب ما انا كاتب كده. هناخد الكيو اوف 1.5 الاول، يبقى نكتب 1.5 ونقفل القوس ونقول له ناقص ونروح نختار الكيو تاني، شيفت ستات ديستريبيوشن الكيو اللي هي رقمها 2، يبقى كيو اوف 1.5 ماينس كيو اوف، هنا طبعا نيجاتيف 2 فهكتب نيجاتيف 2 ونقفل القوس ونقول له يساوي. طبعا انا هنا غلطت وكتبت بينهم نيجاتيف، هي على حسب المعادله هنا اللي هي بوزيتيف، فنرجع نعدل تاني. علشان نعدل الموضوع بمنتهى البساطه، ممكن اتحرك كده بالاسهم واروح على النيجاتيف دي واعمل لها ديليت واكتب بدلها بوزيتيف وبعدين اضغط ايكوال، هيطلع لي الحل الصحيح اهو 0.91044، نفس الرقم اللي طلعناه قبل كده وطبعا بنفس الدقه اللي انتوا شايفينها. طيب نبدأ نحل تاني نفس المسألة باستخدام الفانكشن اللي اسمها R. هنروح هنا Shift Stat Distribution، الR هنا عند 3 فهضغط 3. طيب أول حاجة R of negative 2، يبقى هكتب negative 2 ونقفل القوس وبعدين هنا negative وبعدين نختار الR تاني Shift Stat Distribution 3 وبعدين نكتب هنا 1.5 ونقفل القوس ونضغط يساوي، هتلاقيه طلع لك نفس الرقم هنا حتى الدقة أعلى شوية 0.910443. يبقى بكده اتعلمنا ازاي نحسب نفس البروبابيليتي باستخدام الثري فانكشنز اللي هي البي اللي بتجيب المساحة الأقل من، أو الار اللي هي بتجيب المساحة الأكبر من، أو الكيو اللي هي بتجيب المساحة بين قيمة الزد والزيرو. وطبعا فهمنا منها ان الزد ممكن تكون على اليمين أو على اليسار، يعني بالبوزيتيف أو بالنيجاتيف. أتمنى كده المقطع يكون مفيد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.